عليكم اخوان، معكم ديال اوتوكان سمير. اخوان عندنا هاد اوبل جراندرالد اكس. المهم اخوان عندنا هاد اوبل فيري فرانجه باينه ما كديماريش، فيها واحد المشكل، ما كديماريش البوطون بحال مره خص تبرك عليه كما كتشوفوا. عاد فهمتي بحال بركتي نورمال ما كيبغيش. كيفاش نقدروا نحيدوا الاخوان هذا البوطون؟ الطريقه ديالو سهله بزاف، غادي نوريكم الطريقه ان شاء الله. نشوف نوقف التليفون باش غادي يبان. كما كتشوف الاخوان، حتى جوج بلاستيكات هادو جوج هادي نجبدو بولانتي. ندخلو البلاستيك ما كيخرجش سميتو بلاستيك. كتشوفوا هاد لي طابلونات جداد، كتشوف دغيا حساس. هاي دخلوا هذا هكا، عاودوا هذا هكا وتفرسيو، ما تخافوش، ما كاينش ما جايباش بولونات. ايوا المشكل ديال هاد لي ستار كاملين فولكسفاغن حتى هي فيها مشكل. فولكسفاغن نقولوا ان ما كاين مشكل حنايا اللي كنزلعوا شي حاجه ولا الخش كتكون العجاجه وداكشي، ما هادو ما كيكونش فيهم بزاف مشكل، ولكن اغلبيه اللي كيكون فيهم المشكل هادوك اللي كيكونوا هنا كتدلع ديك العجاجه وداك الشيء هو اللي كيخليه يدير. ولكن ما بالنسبه هذا مزيان. والناحيه الاخوان كنصح الدراري يشريو هذا البلاستيك، هادو مزيان مهمين في علي اكسبريس، زوينين الصراحه، وعندهم هادو فيهم كاليتي زوينين احسن من دوك الصوفر اللي كان عندي واحد الوقت اللي وريتكم في الفيديو. هادو راه مزيانين بزاف، فيهم بزاف ديال سميتو المسائل صراحه. هذه باك زوينه، رخيصه ما غالياش بزاف. هذه ان شاء الله نحلو هذه ونريباريوها، يعني نشوفوا واش تقدر تريبارا، وديك الساعه نرجعوا لمولاها ويمشي الكليان ان شاء الله ساتيسفي. كما كتشوفوا فسخناها صافي، غادي تنقيو شويه هاد العينين هنا وتحكوا لهم هادو راه بحال داك الزيت اللي كتدخل معاهم، وان شاء الله غادي نتيستيو ونشوفوا ان شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان سيوها، نشعلوا الكونتاكت، سي بون، نديماريو، سي بون، نسكتو، نديماريو، نسكتو، نشعلو، نديماريو، نشعل الكونتاكت. صراحه كاليتي لهذا البوطون اللي داروا في هاد اوبيل، هادشي شي حاجه اوبيل او بيجو، هذا راه سيستم بيجو. هاد البوطون بحال ديال بيجو، الا جبتي ديال بيجو كيخدم مع ديال اوبيل بحال صراحه. ماشي شي كاليتي، ما داروش شي حاجه بروفيسيونال. كتشوفوا داكشي اللي صورتكم لداخل ديالو ماشي شي حاجه. ايوا داكشي اللي كاين الاخوان اليوم، هادشي اللي كاين اللي عطيناه. وتحياتي مع ديال اوتوكان سمير، والسلام عليكم. عطيتكم فكره المهم كل مره كيفاش الاخوان، وكنصحكم الاخوان ديروا هادي زوينه الصراحه، شريوها مع الاكسبريس، راه رخيصه ماشي شي حاجه، وراه زوينه بزاف الصراحه. داكشي اللي كاين الاخوان. حتى الكليان الا كتحط هادي الكليان كيشوفها وكتحل به لداك البلاستيك ما كيجرحش بحال قبيله. شفت حليت انا ما خلات حتى شي حاجه، ما كيجرحش داكشي، كتعجبو الخدمه. داكشي اللي كاين الاخوان. يلا السلام عليكم، الله يسر الامور. تحياتي مع ديك اوتو كاسمير، والسلام عليكم.